الباك بروباجيشن الجوريثم احنا بنينا الديريفيشن بتاعه من الاول على assumption انه الاوبجكتيف فانكشن بتاعتنا convex وليها single minimum. ولكن احنا لو جينا نبص على الاوبجكتيف فانكشن هنلاقي انه لو افترضنا ان هي مين سكويرد ايرور او ايفن سوفت ماكس، هنلاقي انه الاوبجكتيف فانكشن في حاجه اسمها جاما اوف اكس. جاما اوف اكس دي هي اكننا قلنا ايه، النيورال نتورك بكل اللايرز بكل النيورونز اللي فيها بتعمل سم اوبريشن وبتطلع لنا اوتبوت. طب لو جينا نفرض جاما اوف اكس دي هتلاقيها عامله ازاي؟ هنلاقيها هي لو قلنا انه الاكتيفيشن فانكشن بتاعت اللاير نمبر ان اللي هي اخر لاير خالص، لو قلنا ان هم ان لايرز هي عباره عن فاي ان، فجاما اوف اكس هي عباره عن فاي ان اوف دبليو ان اللي هي الويتس بتاعت اخر لاير، والانبوت ليها هو ايه، فاي ان ماينس 1 اوف دبليو ان ماينس 1، والانبوت لفاي ان ماينس 1 هي فاي ان ماينس 2 وهكذا. فهنلاقيها هي عباره عن فانكشن اوف فانكشن اوف فانكشن. كل واحده من الفايز دي هي عباره عن نون لينير فانكشن. فبالتالي الفانكشن الاخرانيه اللي هي جاما دي ما نعرفش اذا كانت كوادراتيك ولا لا لو احنا بنتكلم انها كفانكشن في الانبوت، وما نعرفش اذا كان ليها سنجل مينيمم ولا لا. غالبا هي ليها مالتيبل مينيما، يعني ملهاش مينيمم واحد بس. والمالتيبل مينيما دول متقسمين للوكال مينيما، يعني مينيممز كتير جدا ممكن يبقوا ريلاتيف لبعض اكبر واصغر، وواحد بس هي المينيمم اوف مينيممز اللي احنا بنقول عليها جلوبال مينيمم، اللي هو اصغر بوينت في الاوبجكتيف فانكشن كلها، وهي دي اللي احنا بنحاول نوصل لها. طيب ايه اللي يمنعنا نوصل لها بالالجوريثم اللي اتكلمنا عليه؟ لو احنا اخترنا الانيشال فاليو بتاعه الويتس اللي نبتدي منها، وده هايبر بارامتر مهم جدا بنختاره، غالبا بنختاره راندوم، يعني بنختار راندوم نمبرز ونسات الويتس كلها تو راندوم نمبرز تو سمول راندوم نمبرز، علشان احنا كل الالجوريثم مبني على اجريجيشن او سميشن للويتس، فعلشان السم ده ما يكبرش قوي فبنبتدي بسمول راندوم نمبرز ونبتدي ايه نمشي عكس اتجاه الجريدينت. لو النمبرز دي ابتدت قريبه او في الحته الكونفكس اللي قريبه من الجلوبال مينيمم اريا زي اللي هنا دي، ده معناه ان احنا لو ابتدينا في اي حته هنا لغايه الحته دي كده ومشينا عكس اتجاه الجريدينت هنوصل للجلوبال مينيمم. المشكله بتحصل امتى؟ لو انا ابتديت ستارتنج بوينت زي دي كده، لو انا ماشي عكس اتجاه الجريدينت فانا هوصل لمينيمم صحيح، بس المينيمم ده لوكال. هل هو احسن بيرفورمانس ولا لا؟ مش هبقى عارف. ممكن يبقى احسن من الديزايرد بيرفورمانس اللي انا عايزه، ممكن يبقى اوحش، بس في الاخر مش هو الجلوبال مينيمم. ودي اهم مشكله واكتر مشكله في الباك بروباجيشن. تاني مشكله هو انه احنا لغايه دلوقتي ما عرفناش ايه هي الاكس. احنا اتكلمنا في البدايه خالص انه قوه الديب ليرنينج هو انه احنا بنعمل اوتوماتيك فيتشرز اكستراكشن، يعني الديزاينر ما بيحطش الفيتشرز بتاعته بايده. يعني لو قلنا بيعمل فيس ريكوجنيشن فهو مش بيختار البوينتس ولا الميجرمنتس اللي يعملها للفيس، هو على العكس هو بيدخل على النتورك الرو بيكسلز ويسيبها هي ايه تختار ايه الفيتشرز بنفسها. الفيتشرز هنا هي الاكس. لغايه دلوقتي كل كلامنا بنقول ان الاكسس دي انبوت للالجوريثم، هو مش بيختار الاكسس دي باي شكل من الاشكال الا لو دخلت له الرو بيكسلز، وهبقى على امل ان هو يختار يطلع من الرو بيكسلز الاكسس دي فيتشرز مناسبه ان هو يحل البروبلم. وهنا غالبا هبقى محتاج ايمجز كتير جدا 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 علشان هو يقدر يفهم الريليشن شيب، لانه الانبوت فيري هاي دايمنشنال، الايمجز بتبقى البيكسلز فيها كتير جدا وبالتالي البارامترز كتير جدا، وكل ما عدد البارامترز زاد كل ما انا هبقى محتاج داتا اكتر، وبالتالي ان انا اعمل اوتوماتيك فيتشرز اكستراكشن هيبقى اصعب. وده بيخلينا محتاجين نلاقي طريقه تانية ان احنا نتعلم ازاي نكستراكت الفيتشرز بشكل اذكى بدون احتياج لداتا كتير، وخصوصا لو الداتا دي ليبلد، يعني هبقى محتاج الليبلز بتاعه كل انبوت ايمج اللي هو هيومن بيعملها، فبالتالي هو ده بيحتاج هيومن ايفورت كبير جدا. فمحتاجين نلاقي طريقه نحل بيها المشكلتين دولت، اللي هي مشكله اللوكال مينيمم ومشكله الاوتوماتيك فيتشرز اكستراكشن والديفايننج ايه هي الفيتشرز اللي بنحتاج فيها a lot of supervised data او annotated data.